اول يوم بلش الحر. فتحت السبالة القديمة ومباشرة توجهت المعرض نسيم العربي، الوكيل الرئيسي شركة LG وايفولي. هذا اكبر معرض ممكن تشوفوه بكربلاء للاجهزة الكهربائية. اللي خلاني اتوجه المعرض نسيم العربي مصداقيتهم مع الزبائن. وبهذا المكان مثل ما تشوفون كل انواع الاجهزة الكهربائية موفريها، من غسالات الاوتوماتيك بانواعها وجميع انواع الثلاجات والمجمدات الحديثة والطباخات براندات عالمية ومختلفة والشاشات البلازما وجميع انواع الكونفيرات بمختلف احجامها. انا جاي خصيصا على السبالت تحديدا من شركة ايفولي، ومن مميزات هذا السبلت ال brand ايطالي، ومن اهم مواصفاته double radiator، بوري ربع، ومثل ما تشوفون الراديتر كله نحاس، والمميز مروحة ال fan حجم كبير، ضمان حقيقي 5 سنوات بالماطور وسنة صيانة عامة. وما ننسى الاصدار مالته golden الذهبي. هذا السبلت كفاءة، ضمان، سعر مناسب، قياسات الحقيقية، أيضا يجي بضغط T3 استوائي يتحمل درجة حرارة عالية. الحلو بهذا السبلت أحجامه حقيقية 100% وأيضا ضمان حقيقي 100%. مواصفات سبلت الإيفولي: التشغيل التلقائي وأيضا التبريد السريع والتنظيف الذاتي والتوزيع بأربع جهات. حبيبي صادق، جهز لي 1.5 طن. من عيني. ومن نفس المعرض يطلع وياك كادر محترف لتنصيب السبالت. ما شاء الله جرشنا. موفرين خدمة التوصيل لكل احياء كربلاء، تعال ادليكم العنوان. اليوم كنا يم معرض نسيم العربي، عنوانهم كربلاء، طريق الحر، مقابل مدينة العاب النوارس. واكيد لا تنسون ال like والاشتراك. تحياتي.